قصة ريا وسكينة تعتبر واحدة من أبشع الجرائم في تاريخ مصر. أول جريمة يصدر فيها حكم الإعدام ب5 متهمين. الجريمة حصلت في مدينة الإسكندرية في أوائل القرن العشرين. التفاصيل فيها صادمة جدا وخلت الناس تعيش حالة رعب وقتها. وسريعا هنتعرف على ريا وسكينة. كانوا أختين وجايين من محافظة ومن الصعيد، واستقروا في أحد الأماكن في الإسكندرية وبالتحديد في حي اللبان. كانوا عايشين مع أزواجهم وعدد من الرجال اللي كانوا بيشتغلوا معاهم. في البداية كانوا بيظهروا للناس إن هم ستات عاديين جدا، بيستضيفوا الستات في بيوتهم وبيعملوا قعدات عادية جدا فيها شاي وكلام عادي. لكن الحقيقة كانت مختلفة تماما. العصابة دي كانت بتستهدف الستات بالتحديد اللي لابسين دهب. ريا وسكينة كانوا بيقابلوا الستات في السوق أو في الشارع ويتعرفوا عليهم، وبعد شوية يقولوا لهم تعالوا اشربوا الشاي في البيت، ويتمسكوا بالموضوع ده، تعالوا اشربوا الشاي. الضحية تخش البيت وهنا تبدأ الكارثة. في لحظة الرجالة تظهر وينقضوا على الضحية ويخنقوا الضحية بقطعة قماش لحد ما تفارق الحياة، وبعد كده يخلعوا الضحية الذهب وأي حاجة ذو قيمة. لكن الصدمة الحقيقية في الخطوة اللي بعد كده، والخطوة دي هي ازاي هيخفوا الجثة. يعملوا حفرة في نفس البيت اللي عايشين فيه، بياكلوا ويشربوا ويناموا فيه. يعملوا حفرة ويدفنوا الضحية. كل ما يقتلوا واحدة يحفروا حفرة ويحطوا الضحية ويدفنوها بالرمل، وكأن البيت ده مقبرة مش بيت عايشين فيه بياكلوا ويشربوا ويناموا فيه. كانوا عايشين في البيت بشكل طبيعي جدا، مش عارف أنا جايبين القلب ده منين. والشرطة بدأت تشك في اختفاء عدد كبير من السيدات في نفس المنطقة. لكن الدليل الحقيقي ظهر لما الجيران بدأوا يشتكوا إن في ريحة كريهة في المنطقة، وبالذات وبالتحديد في نفس المنزل اللي عايشين فيه ريا وسكينة. لما الشرطة فتشت المكان حصلت المفاجأة والصدمة الكبيرة. بدأوا يحفروا في أرضية البيت، لقيوا هياكل كتير لجثث مدفونة في الأرض، وتقريبا كلها لسيدات. وهنا تم القبض عليهم وبدأ معاهم رجال الشرطة التحقيق فورا، واللي اكتشفوا ان عدد الضحايا وصل ل17 ضحية. القضية دي هزت مصر كلها تقريبا وقتها، وتم القبض على العصابة بالكامل، ومنهم ريا وسكينة وشركائهم حسب الله وعبد العال وعرابي. وسنة 1921 صدر حكم الإعدام عليهم جميعا، وكانت ريا وسكينة أول 2 ستات في تاريخ مصر يتحكم عليهم بالإعدام. في الفيديو ده أنا حبيت أختصر قصة ريا وسكينة، لكن لو هتكلم على كل التفاصيل هعمل حلقة لمدة ساعة، لأن القصة دي فيها تفاصيل غريبة وصادمة، من أول ضحية لريا وسكينة واللي هي زنوبة علي، أو إزاي الشرطة وصلت ليهم خطوة بخطوة. القصة دي فيها مفاجآت كبيرة وصادمة. قصة ريا وسكينة انتهت على حبل المشنقة، لكن الرعب اللي عاشته شوارع اسكندرية وقتها لسه بيتحكي لحد النهاردة. والسؤال ده ليك، وتفتكروا لو ما كانش اتقبض عليهم بالصدفة بسبب الريحة كانوا هيرتكبوا كام جريمة تاني فوق ال17؟ وإن شاء الله انتظروا الجزء الثاني اللي هنحكي فيه بالتفصيل عن 17 جثة، مين هم وإزاي تم استدراجهم لحد بيت ريا وسكينة. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. سلام عليكم.